الله ربي لا أريد سواه، يرتاح قلبي كلما ناداه. اشرح صدري بالذكر يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم الثلاثاء 9/7/2024 نقوم بطبخ وتجهيز الوجبات لتقديمها للنازحين عندنا في قطاع غزة، وذلك بتبرع كريم من مؤسسة براستكس. ثانك يو براستكس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسر أمري في كل ما قال. السلام عليكم. نشكر مؤسسة براستكس على هذه الجهود الطيبة، وجزاهم الله خيرا على ما يقدمونه من مساعدات للمحتاجين والنازحين في قطاع غزة. في ذكر ربي يطمئن قلبي، وتذوب أحزاني